السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بغيت نعطيكم شهادة على هاد الصابونه الزوينة. هذه 3 ايام، اليوم 3 ايام باش انا تنستعملها، ودابا بغيت نعطيكم شهادة عليها حيه. هاد الصابونه غزاله تبارك الله، والله داكشي اللي قالت عليها مدام خديجة الا بصح، زعما حاجة الواحد ما يثق بها حتى تيجربها. الصراحة انا دابا اليوم 3 ايام وانا تنغسل بها تحت الابطين ديالي وما بين الفخذين. بحال اليوم الصباح نضت غسلت بها تحت الابطان ديالي وغسلت بها بين فخاضي. عرفتي من الصباح كيف ما تنتحرك كيف ما تنوض تنشقى تنشم الريحة ديالها، حسن ما ديري مزيل العرق والله العظيم. ها انتم تنشم ريحه الصابونه، ريحه البابونج تحت الابطين ديالي وبين فخاضي من الصباح. من الصباح غسلت بها. غزاله هاد الصابونه غزاله، وراه قالت مدام خديجة تبيض المناطق الحساسة. السلام عليكم البنات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، والله يسر اموركم البنات. نهضر لكم البنات على هاد الصابونه العجيبة ديال البابونج، واعرة البنات. هي تبارك الله كتبيض وعندها ريحه زوينة زوينة، واحد الرائحة ديالها غزاله البنات، كتخلي الجسم كله تبارك الله، الجسم كله فيه ريحه زوينة. صراحة انا كنغسل بها كامل، صراحة كتنقي وكتعقم وزوينه البنات. كنصحكم اللي ما خرجتش هاد الصابونه، والله باقي ما خرجت شي حاجة. عرفتي هاد الصابونه البنات راه واعرة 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 زوينة زوينة. انا البنات كنغسل بها كامل، ما كذبش عليكم، كنغسل بها كامل الجسم ديالي كامل، كتخلي واحد كتفوح ريحه زوينة من الجسم ديالك، معطره ما شاء الله غزاله. زائد هاد gel intime البنات ديال الالوي فيرا، حتى هو راه واعر البنات، هذا زوين لوضو. نعطيكم شهادة حيه على هاد المنتوج هذا، زوين زوين البنات. هاد المنتوج راه واعر، ما خصش يخطا حتى شي مرة، هذا زوين كينقي زوين ما شاء الله ما شاء الله غزال. كنصحكم البنات هاد جوج ديال المنتوجات يكونوا عندكم في الدار البنات.